مساء الخير مرة تانية. انا والله بحاول ان انا اكون معاكم في المراجعة رغم مرضي وتعبي الشديد. ورغم ان النتورك فيها مشكلة كبيرة جدا، وان انا بحاول احمل الفيديو والله، بس الفيديو كبير فبياخد وقت كبير جدا. فاتمنى ان يكونوا سامعيني دلوقتي، اتمنى تكونوا شايفيني والنتورك تكون شغالة كويس، اتمنى ذلك يعني. فيا رب تكونوا موجودين معايا، ويا رب اقدر افيدكم في الريفيجن بتاعت جريد 4. بعتذر عن العيا اللي انا فيه، المرض اللي انا فيه، بس غصب عني. اتمنى يكون البث شغال وما يقفش ولا يقطع ان شاء الله. أه هنبدأ على طول عشان ما نتأخرش، لان احنا فعلا متأخرين. ان شاء الله هنبدأ مع بعض. في اول حاجة هناخدها هي شكل الامتحان. شكل الامتحان عبارة عن 10 أسئلة 10 questions. هنبدأ كده على طول بالريفيجن ديت. الريفيجن دي موجودة في نماذج الوزارة. juice can is 1 liter and 500 milliliter, then its capacity in milliliter. فهنا ال 1 liter هو equal 1000 milliliter. uh, 1 minute please. أنا آسف عشان بس المشكلة في الكيبورد مش شغالة كويس. ال 1 liter هو equal 1000 كيوبيك مليلتر. ده ال 1 لتر. مش عارف اذا كان البث شغال ولا لا، ارجو تأكدوا عليا. هو كده البث شغال. في الريفيجن ديت، الريفيجن دي موجودة في نماذج. طب هنرجع تاني هنا اهوت. احنا اتفقنا ان ال 1 لتر هو equal 1000 مليلتر. فهنا ال 1 فهنا ال 1 لتر هيبقى ال 1000 بلس ال 500 هتبقى 1500. A rectangle, its length L and its width W. What is its parameter? البارامتر بتاعت الريكتانجل هي length plus ال width multiply by 2. تمام. فهنا هو عكسها، بس هو 2 multiply length plus ال width.
نخلي بالنا ممكن يعمل لي length times 2 plus width times 2. Number 3, the expanded form of the numeral 7,215,603. هنا هنعمل ال 7 plus وال 6 0 وبعدين plus ال 2 و 5 0 وبعدين هنعمل ال 1 و 4 0 وبعدين ال 5 و 3 0. بعد كده هنعمل ال 6 و 2 0 وال 3 مفيش 0 لان 3 هنا في الوانس. اوكي. لو شايفيني وسامعيني اتمنى يكون بس البث شغال لغايه دلوقتي. مش عارف اذا كان البث شغال ولا لا. 1 day and 5 hours. ال day هو equal 24 hours. فهنا عندي 1 day يبقى 24 and يعني plus يبقى 24 plus ال 5 يبقى 29. Which of the following represents the commutative property? commutative property يعني نعمل ال 5 plus ال 2 هي equal 2 plus ال 5 يعني بنعمل replace. فهنا ال replace هلاقي 635 plus ال 492 هي equal 492 plus 635. طيب في number 6 10 times greater than the number 430 يبقى أنا هنا بعمل times ال 10 هتبقى 430 والزيرو تبقى 4300. اوكي. طيب نشوف بيج ثانية second page. هنا بيقول لي a rectangle its length 8 and its width 4 then its area. الاريا نعمل length times ال width يبقى ال 8 times ال 4 هتبقى equal 32. A population of a country is 56,724,033. then the place value of digit 6. احنا عاوزين ال place value بتاعت ال 6 هنا 3 دي ones tens 100 1000 10,000 100,000 يبقى ال 6 هنا هي المليون. هنا 13 plus 0 equals 13 is space property. فاحنا هنا عاوزين ال property بتاعتها لما يكون plus الزيرو دي اسمها additive identity. ال 423 سنتيمتر المتر هو equal 100 سنتيمتر. فهنعمل ال 400 هتبقى 4 متر plus 23 centimeter. Which digit can be placed in the square to make the mathematical expression is correct. يعني احنا عندنا sentence دي السنتنس دي بيقول ان النمبر ده less than النمبر ده، بس لما احط في السكوير هنا نمبر digit. ايه الديجيت بقى اللي هنحطه؟ فانا هنا هعمل comparing ادي ال 6 وادي ال 6 ادي 2 وادي 2 وادي 0 وادي 0 يبقى هنا ال 1 وهنا السكوير. ايه النمبر الجريتر ال 1؟ هلاقي 2 3 و 4 و 5 لغايه ال 9. فانا ايه النمبرز اللي عندي؟ هلاقي ال 2 و 3. ايه ده؟ هو طبيعي جدا ان انا يبقى عندي 2 choices correct. ايوه طبيعي جدا يبقى عندي 2 choices correct. اوكي. طيب number 12 which of the following is a digit. في فرق بين الديجيت والنمبر والنيمرال. الديجيت اللي هي ال 0 to 9. النمبر اللي هي formed from 2 digits or more. النيمرال اللي هو الفورمز بتاعت النمبر، يعني expanded form word form decomposing number دي اسمها النيمرال. فانا هنا عاوز الديجيت بتاعتي هي ال 9. 13 letters and 30 milliliter. فانا عندي 13 letters يبقى 13,000 and plus 30 milliliter يبقى هنا 13,030. اوكي تمام. تعال نشوف exercise تاني.
ادي هنا يا شباب بيقول لي the number 1 milliard 235 million and 127 in standard form. احنا هنا عاوزينها بالمليار بالستاندرد فورم، هنعمل كوما كوما كوما. ليه؟ عشان دي هنا 1000 وهنا المليون وبعد كده المليارد بتاعتي. فهنا 1 مليارد، بعد كده 235 مليون، بعد كده ال 127 ده ال 127 لان ال 1000 هو ما قالش 1000 فانا هعمل 3 0 في ال 1000. بيقول لي round nearest to milliard، احنا عاوزين مليارد راوند، فالمليارد بتاعتي هي ال 6. before ال 6 هنا في 7، ال 7 دي هي strong، في عندنا strong digit وفي عندنا weak digit. ال strong digit اللي هما ال 5 ال 6 ال 7 ال 8 ال 9 دول strong بيعملوا add 1. اما ال weak اللي هما ال 0 وال 1 وال 2 وال 3 وال 4 دول ما بيعملوش add. فهنا ال 7 دي strong فهتعمل لي add لل 6 هتبقى 7، يبقى هنا 7 مليارد. 2 days and 2 hours عاوزين نعملها around 2 hours، فال day هو 24 hours يبقى هنعمل 48 plus 2 هيبقى 50 hours. In the number 34,042 the digit 4 is tens is equal to space times the digit number 4 in the thousand place. هنا عندنا 2 4، ال 4 دي هتلاقيها في التنس اللي هو قال لي عليها هنا، وال 4 دي في الثاوزند. فال 4 دي عشان توصل لل 1000 هنعمل ايه؟ قال لي نعمل تايمز، ما هي دي 4 في التنس يعني 40، والتانية 4 في الثاوزند يعني 4000. فانا عاوز اخلي ال 40 تبقى 4000 يبقى هعمل لها تايمز 100، يبقى التنس هتبقى ايكوال لل 1000 امتى؟ لما تعمل لها تايمز ايه؟ 100. اوكي؟ طيب بيقول لي all the following statement are true except، يعني كل الجمل اللي موجودة ديت هي correct ما عدا حاجة واحدة بس هي اللي مش correct. If the digit in the number moves one place to the left it multiplies 10 times. طيب احنا هنتفق مع بعض على حاجة، عشان نعمل moving للليفت بنعمل times و moving to right بنعمل divided. يبقى عشان اعمل moving to left بعمل times، اما moving to left to right بعمل divided. طيب فانا هنا قال لي لو هتعمل moving to left هتعمل one place يبقى تعمل times 10، دي correct. طب 2 places يبقى 100، دي correct هي كمان. طب 3 places يبقى 1000 ودي correct. انما to right يا ترى هعمل لها times 10؟ لا طبعا، يبقى دي not correct. اوكي تمام كده يا شباب؟ تمام. اتمنى بس يكون الفيديو واضح والدنيا تمام ولو سامعني كويس يعني. Number 19 Omar have 4,500 pound and after 2 years the amount he had has doubled 10 times. How much money does Omar have؟ فأنا هنا عندي double 10 times، double 10 times. فأنا هنا ال double 10 times يبقى هنا 10 times ال 10 تبقى 100. ال 100 times ال 4,500 يبقى هنعملها times ال 4,500 هتبقى 45000. اوكي تمام. Number 20 the correct variable form of the number 1,271,305. يعني ايه variable form يا مستر؟ يعني word form، يعني احنا عاوزينها بالword form. فانا هنا هقول 1,271,305. اوكي تمام جميل جدا. تعال نكمل كده، ناخد حاجة تانية، ناخد البيج اللي بعد كده.
بيقول لي هنا which of the following sentence is correct. عاوزين نشوف مين ال correct sentence هنا. هنا في comparing between numbers 4646 وهنا 4664. يا ترى مين البيجر؟ طبعا دي correct، فدي كده correct بالنسبة لي. ال 4664 4646 طبعا دي برضه correct، يبقى انا عندي لغاية دلوقتي 2 correct. طيب هنا ال 4646 ولا ال 4664؟ طبعا المفروض ده البيجر، يبقى دي not correct، ودول not equal، يبقى دول ما ينفعوش معايا. هو بيقول لي بقى which of the following sentence is correct، يبقى انا هختار له ديت وهختار له ديت. اوكي، يبقى هنا بيقول لي which of the following statements is correct. which of the following correct ascending order. طيب هو بس هنعدي الحاجة، هي مش ascending، هو السؤال محطوط غلط، هي descending order. طيب تعالى كده نشوف التشويسز بتاعتي. هنا 580 735 757 فيها 573. طبعا هنا عامل لي ميكس، مرة smaller بعد كده bigger بعد كده smaller، فده مش معمول لا ascending ولا descending. في نمبر 2 هنا 735 بعد كده 508 573 757، بردك ده ميكس لا معمول ascending ولا descending. هنا 4735 757 573 580. ده معمول descending يا مستر، بس في هنا حاجات مش مظبوطة معايا، فالمفروض ال 757 بعد كده هجيب ال 580 الاول بعد كده 573، يبقى دي ما تنفعش. تعالى بقى النمبر 4 كده 757 735 580 573. هنا بيعمل arrange descendingly. اوكي، يبقى هنا عامل arrange descendingly. تمام. نمبر 23 ascending order of the number. هنا عاوزين نعمل arrange in ascending order. بعتذر مرة تانية. هنا 6 times ال 100,000 يبقى المفروض هتبقى 600,000. 4 times 10,000 تبقى 40,000. ال 5 times ال 1000 تبقى 5,000. ال 3 times ال 100 تبقى 3 في ال 100. ال 10 هنا ما عنديش 10 يبقى 0. بعد كده ال 1 في ال 1. طيب بعد كده انا عندي ده word form، هعمل له convert ل standard form. 653 ادي 653. بعد كده 310 ادي 310. number D 588 ادي 588,310. هنبدأ بقى نعمل arrange in ascending order. الاسcending order بتاعتي هنا فين؟ الاسcending order بتاعتي هنا فين؟ فين الاسcending order؟ يبقى انا بعمل smaller to bigger. يبقى هنا ال 588 ده first one، دي number D. بعد كده هبدأ اعمل number 2 اللي هي 645 ولا 653 ولا 604؟ لا 604، يبقى number C. بعد كده 645 ولا 653؟ ال 645 دي number A. بعد كده هنا number B هي دي last one. نخلي بالنا ان التشويسز هنا في الموديل ده هي not correct، غلط، فنخلي بالنا بالتشويسز دي. طبعا التشويسز بتاعتي هتجيلي correct طبعا. number 24 rounding the number 34,089 to the nearest to 10,000. لو عاوزين نعمل rounding للنمبر ده لل 10,000، فال 10,000 هنا ل 3 before 3 دي 4، ال 4 دي هنا weak يبقى مش هتعمل add، يبقى هنا 30,000. طيب number 25 the expression that expresses the correct approximation. يعني ايه يا مستر approximation؟ يعني round بردك، يبقى كلمة approximation هي like round. فاحنا بيقول لي احنا عندنا choices وعاوزين نعرف ال choices دي هي correct في الراوندنج ولا لا. تعالى كده نشوفها، ادي كده هنشوفها مع بعض. 1 minute please.
ادي يا مستر هنا. ادي هنا يا مستر بيقول لي في الاكسرسايز بتاعي النمبر ده 4000 is rounding 3535 to the nearest 1000. لو احنا بصينا هنا هو عاوز nearest لل 1000، فال 1000 اللي هي 3 before 3 دي 5، ال 5 هنا دي strong فهتعمل لها add تبقى 4000. يبقى هي دي الكوريكت answer بتاعتي. طيب number 26 بيقول لي the correct strategy to find the result 100 of 122 minus 49 by using mental competition. احنا هنا عندنا الاستراتيجي بتاعت الاديشن والسبتراكشن لما خدناها قلنا ال 122 minus ال 49. ال 49 دي نقدر نعملها 50، يبقى انا كده عملت بلس 1، فانا اللي هعمل ال 122 minus ال 50 بس بعد كده هروح اعمل بلس 1 عشان يبقى كأني ما غيرتش حاجة من 122 minus ال 49. يبقى تاني انا هعمل ايه؟ انا غيرت ال 49 دي عملتها 50. ازاي؟ ان انا عملت لها بلس ال 1، فلما عملت بلس 1 اعمل الماينس بقى ال 122 minus ال 50 وبعدين هنعمل بلس ال 1. طيب نمبر 27 subtraction 613 minus 247. تعالى كده نعملها مع بعض هنا في الدرافت. ادي اهو، ادي 613 minus ال 247. ال 3 minus 7 can't be فهعمل بور 1 يبقى 0 وهنا 13. 13 minus 7 هتبقى 6. 0 minus ال 4 can't be فهعمل بور from 6 تبقى 5 وهنا 10. 10 minus ال 4 تبقى 6. 5 minus 2 تبقى 3 يبقى هنا 366. Number 28 Mariam bought a story novel containing 316 pages of which she read 129 pages. Which of the following bar representation represents the renaming paper؟ طيب احنا دلوقتي عندنا ده ستوري عاملها في شكل بار موديل. لو انت بصيت هنا هتلاقي بيقول لي ان مريم bought a story novel containing 316 pages، يبقى ده التوتال بتاع البيجز بتاعت الستوري، يبقى ده لازم يكون في البار موديل في التوتال هنا ده 316. وبعدين ال 192 ده 29 ده في البارتس في one part من ال two parts دول، يعني 129 هنا or here في اي بارت من دول، وده اللي هيكون empty طبعا، فهلاقي number 3 هي اللي correct. Number 29 which of the following sentence express correct relationship between units of mass؟ في الماس بتاعتي في الويت بتاعي احنا طبعا عارفين ان 10 equal 1000 كيلوغرام والكيلوغرام equal 1000 جرام، فانا هدور على اليونت اللي هي كوريكت هنا بالنسبه لي، فهلاقي ان ال 110 هو equal 1000 كيلو جرام. طيب number 30 using the relationship between units of length choose the correct answer to complete of the following table. فانا هنا بيقول لي كيلومتر 60، المتر 60000، السنتيمتر، فانا هنا عاوز اعمل convert من المتر للسنتيمتر. طب المتر قلنا equal 100 سنتيمتر. طيب يبقى ال 60000 هنعمل لها adding to 0 تبقى 6 مليون. اوكي، اتمنى يكون الصوت واضح لغايه دلوقتي والدنيا تمام معاكم يا شباب وشايفين كويس يعني. تمام اوكي. نكمل. عندنا بيج تانية اللي بعد كده، ادي هنا البيج.
بيقول لي هنا عادل spends 6 hours at school if we want to calculate Adil's school day in a minute. هنا عادل بيعمل spend 6 hours في السكول، فانا عاوز اعرف هو how many minutes في ال 6 hours دول. يبقى هعمل ال hour احنا عارفين ان هي equal 60 minutes، يبقى انا هعمل 60 multiply ال 6 hours. اوكي طيب ask a group of your classmates about how many hours they spent reading yesterday. This line plot shows the students' responses. احنا هنا قدامنا line plot. line plot ده عبارة عن هو ال hours وال students number of students اللي عملوا reading في hours، في ال zero، في ال half، في 1 hour، في 1 and half، في 2 hours، في لغاية 4 hours. فاحنا هنا بيقول لي ايه؟ بيقول لي which question could be answered using line plot. يعني يا ترى مين ال questions من دول نقدر نجاوب عليه من خلال اللاين بلوت بتاعي ده. تعال نشوف كده ال questions بتاعتي. how many students spend 3 or more hours. فين ال 3 hours؟ ادي ال 3 hours. how many students؟ هلاقي في 1. طب هو قال لي 3 hours بس؟ قال لا، قال لي 3 hours more، يبقى كمان معايا 3 and half ومعايا ال 4، يبقى كده عندنا 5 students. يبقى انا كده قدرت اجاوب على السؤال ولا لا؟ ايوه، يبقى دي correct، يبقى دي معايا. طب تعالى نشوف نمبر 2. how many students read 2 books. طب هو هنا في اللاين بلوت حاجه بتقول لي عن النمبر اوف بوكس؟ مفيش، يبقى ده ما اقدرش اجاوب عليه. طيب نمبر 3. did older students spend more time reading than younger students. طب هو هنا في comparing ما بين اللي older وما بين اللي younger student؟ طبعا لا، مفيش، يبقى مش هقدر اجاوب على السؤال ده كمان. تمام. نمبر 4 بيقول لي how many students read all books. احنا عاوزين نعرف في كام student قروا كل البوكس بتاعتي. طب هو انا عارف في كام بوكس اساسا؟ لا برضو، يبقى هنا مش هنجاوب بردك على السؤال ده. اوكي، لاني ما اقدرش اجاوب عليه لاني ما عنديش الداتا بتاعته. اوكي طيب نمبر 33. A rectangle of length equal to 20 centimeter and width equal to 10 centimeter, then its area is equal space centimeter. احنا اتفقنا ان ال length times ال width ده ال area، فانا هنا عندي 20 times ال 10 هتبقى equal 100 centimeter، يبقى equal 200 centimeter. اوكي سنتيمتر طبعا square. اوكي طيب number 34. in the opposite figure if the parameter of figure 1 is 50 centimeter then the area of figure 2 equals space centimeter square. احنا هنا عندنا 2 figures. الفيجر الاولاني ده هلاقي فيه هنا في موجود عندي length 15 سنتيمتر، يبقى 15 سنتيمتر ده اللينس بتاعي، وعندنا البارامتر بتاعته. يبقى انا كل اللي انا هعمله هعمل فايند للويتس الاول. ازاي؟ يبقى الويتس هعمل هاف البارامتر ماينس اللينث، هاف البارامتر ماينس اللينث، يبقى هعمل الهاف بتاعت ال 50 او هعمل 50 divided 2 تبقى 25 ماينس ال 15 تبقى equal 10، تبقى equal 10. يبقى هنا الويتس بتاعي هو 10 سنتيمتر. انت بقى عاوز تعمل فايند للاريا، كالكوليت للاريا بتاعت الشيب ده، يبقى هتعمل 10 تايمز ال 10 هتبقى equal 100 سنتيمتر سكوير او سكوير سنتيمتر. يبقى تاني to find width نعمل half البارامتر minus اللينث، half البارامتر minus اللينث. اوكي تمام. نيجي للكويشن بعد كده. بيقول لي هنا what is the standard form of 18,605,000. احنا هنعمل هنا مليون، يبقى هنعمل 2 كوما 18 مليون ادي 18 مليون، 605,000 ادي 605,000
وهنعمل ال 3 0 بتاعت الوانس والتنس والهندرد. التشويسز هنا not correct، نخلي بالنا بس في الموديل اللي محطوط مع الوزارة حطاه التشويسز هنا not correct. which expression is expanded form، احنا عاوزين نعمل expanded form للنمبر ده للستاندرد فورم ده. يبقى ال 10 مليون هنعمل 10 وهنعمل المليون 6 0 اوكي، وبعدين بلس ال 5 ده 1000 يبقى هنعملها 3 0 وبعدين بلس ال 7 فهلاقي هنا هي نمبر A. Town A library has 362,021 books. Town B library has 326,102 books. Which choices below correctly comprise the number of books in both town libraries؟ يعني أنا عاوز أعمل comparing ما بين ال two library دول، بين ال number of books في ال two library دول. فأنا أول حاجة هعملها هعمل writing للنمبر ده في ال standard form 362 أدي 362,000 بعدين 21 أدي 21 بعدين هنا بيقول لي library B 326,000 يبقى 300 بردك 26 وبعدين 102 ادي 102. عايزين بقى نشوف مين البيجر، هنا 6 ديجيت وهنا 6 ديجيت، هنا 3 3 6 2 يبقى مين البيجر؟ ال 6 يبقى ده letter C. طيب which an answer represent rounding to the nearest million، احنا هنا عاوزين نعمل nearest للمليون rounding، فالمليون هي ال 2 before ال 2 هتبقى ال 5، ال 5 دي strong فهتعمل لها add يبقى 3 3 0 0 0 0 0 0 اوكي تمام. طيب هنكمل. بيقول لي هنا which equation would be best to include in an explanation of commutative property of addition، يعني عاوزين نشوف مين ال commutative property في ال choices دي. فين ال commutative property دي؟ قلناها في الأول session خالص مع بعض النهاردة اللي هي 7 plus 8 هي equal 8 plus 7. طيب number 41 Hayam writes 22 minus between bracket 10 plus 1 close bracket equal 22 minus 10 plus 1. is statement is true؟ يا ترى الستيتمنت دي هي true؟ طبعا no. ليه؟ لان احنا قلنا ان الاديشن الكوميتاتيف والاسوشيتيف able to، اما في السبتراكشن الكوميتاتيف والاسوشيتيف not able to. طب هي هنا الكوميتاتيف والاسوشيتيف يا مستر؟ لا هنا اسوشيتيف. طب انت عرفت منين يا مستر؟ قال عشان البراكتس دي. يبقى هنا هي not correct no because the associative property doesn't apply to subtraction. اوكي طيب 42 بيقول لي فريد begins solving a subtraction problem. What is the next step؟ هنا عمل 737 minus 484 عمل 7 minus ال 4 3. طب هنعمل 3 minus ال 8 يبقى فريد هيعمل 3 minus ال 8. طب هيعمل 3 minus 8 can't be، فهيعمل borrow from 7 يبقى ال 7 تبقى 6 وال 3 هتبقى 13. كلمة borrow دي borrow ديت ان احنا بنعمل حاجة اسمها regroup. طب احنا عندنا تو regroup. الريجروب يا مستر في ريجروب بالاديشن وفي ريجروب بالسبتراكشن. طب احنا بنعمل ايه؟ subtraction يبقى هنا regroup and subtracted 8 from 13. اوكي طيب which shows how you could correctly use rounding to estimate a responsible answer for the problem 816 minus 257. هنا عاوزين نعمل estimation للسبتراكشن دي. فانا هنا عندي 816 minus 257 هعمل هنا الاستيميشن بتاعتي
للتنس هتبقى 820 minus ال 260. ليه؟ لأن هنا ال 16 هي nearest لل 20 وال 57 هي nearest لل 60. يبقى 820 minus ال 260. اوكي؟ تمام. تعال نشوف last one هنا. A local bakery sold 1232 زلابيا in one day. If they sold 876 زلابيا in the morning, how many were sold during the rest of the day? هنا المستر بيقول لي ان a local bakery sold ال 1232 زلابيا in one day، يعني في الداي كله. فبيقول لي في المورنينج بتاعت الداي ده هو عمل سولد ل 876. يبقى عاوزين نعرف الريست بتاعت بقيه الداي، يبقى بنعمل ماينس. يبقى ال 1232 ماينس ال 876. يبقى 2 minus ال 6 can't be. هعمل borrow from 3 تبقى هنا 2 وهنا تبقى 12. 12 minus ال 6 تبقى 6. 2 minus ال 7 can't be. هعمل borrow يبقى هنا 1 وهنا 12. 12 minus 7 هتبقى 5. 1 minus ال 8 can't be. هعمل borrow يبقى هنا 0 وهنا 11. 11 minus 8 هتبقى 3. اوكي تمام. هنكمل مع بعض يا شباب. اتمنى بس يكون البث شغال كويس ومفيش اي مشكلة بتواجهكم. واتمنى فيدكم واعذروني بصوتي دوت لاني تعبان جدا، فانا غصب عني. والمشكلة كمان النتورك كانت معلقة معايا جامد، واللاب كان فيه مشكلة كبيرة، فحاولت احلها. انا عارف ان انا حليتها متأخر شوية. طيب نكمل. The Suez Canal extends from Port-Said to the city of Suez and is 193,120 meters long. If a boat travels 38,620 meters each day for 5 days, how many more meters will it need to travel to reach the end of the canal? احنا عندنا السويس كانال اللونج بتاعها 193 and 120. فاحنا عاوزين عندنا بوت. البوت دوت بيعمل موف ترافل ب 38,620 في ال 1 day، في الداي واحده. فاحنا لما يعمل موفينج ال 5 day يا ترى هيبقى فاضل له قد ايه عشان يقدر يوصل للاند بتاعت الكانال؟ كل اللي احنا هنعمله هنعمل ال 38,000 ال 620 هعملها ملتبلاي ال 5 الاول، هيبقى 5 times 0 0. 5 times 2 10 يبقى 0 remaining 1. 5 times 6 30 plus ال 1 يبقى 31 1 and remaining 3. 5 times ال 8 40 plus 3 يبقى 43 يبقى 3 and remaining 4. 5 times 3 15 plus ال 4 يبقى هنا 90. النمبر ده هو النمبر ده، بس ايه الديفرنت ان انا هلاقي فيه هنا 20 متر زياده معايا. يبقى هو هنا محتاجه البوت دي محتاجه 20 متر عشان تعمل ريتش للاند للكانال. اوكي تمام. تعال نشوف نمبر 46. بيقول لي هنا ناهد wants to put a ribbon border around a blanket she is making. The width of blanket is 3 meter. The diameter of blanket is 14 meters. How long are each of the long side of the blanket? طيب احنا كل اللي هنعمله احنا عندنا هنا الويدث ب 3 متر والبرامتر 14 متر. يبقى زي ما احنا عملنا في الاريا بتاعت الفيجر بالظبط، بتاعت التو فيجر، فيجر 1 وفيجر 2، احنا نعمل كالكوليت لللينس الاول. احنا عشان هنا عندنا الويدث يبقى الهاف بتاعت البرامتر ماينس الويدث. هاف البرامتر يبقى هاف ال 14 تبقى 7 ماينس 3 هتبقى ايكوال 4 متر. اوكي طيب نمبر 47.
which sentence best explains the relationship between meter and kilometer. احنا عارفين المتر الكيلومتر equal 1000 متر، يبقى انا هدور على الكيلومتر equal 1000 متر اللي هي letter B. A bucket holds 6 liters of water. To find the number of milliliters the bucket holds. A student could space 1000 because each liter equals 1000 milliliters. طيب هو بيتكلم هنا عن ايه؟ احنا عندنا bucket holds عنده 6 liters of water. عاوزين ال 6 liters دول نعرف الاماونت بتاعتهم بالمليلتر. فاحنا كل اللي هنعمله هنعمل ال 6 ملتبلاي ال 1000. يبقى انا هنا هعمل 6 ملتبلاي ال 1000. اوكي تمام. تعال نشوف البيج اللي بعد كده. Billy Omar is training for swimming competition. To track this progress, Omar uses a table to log the distance he swims each day in different units of measure. هنا عمر عمل بيعمل swimming وعنده عمل تيبل. التيبل ده من اليونتس كيلومتر والمتر والسنتيمتر. هنا التيبل ده فيه 5 كيلومتر، يبقى عاوز اعرف how many meter. الكيلومتر equal 1000 تبقى هنا 5000 متر. طب عاوزين نعملها convert كمان للسنتيمتر، يبقى هنعملها add to 0. يبقى ال 5000 ديت هنعملها adding كمان to 0 عشان المتر equal 100 تبقى 500,000. Which answer choice best completes the table. تعالى كده نشوف بقى ال correct answer هنا. ال 500 متر and 50,000 سنتيمتر. يا ترى احنا طلعنا 500؟ لا. 5000 متر and 500 سنتيمتر. ايوه هي number B. تمام. طيب number 50. A water tank contains 11 liters of water. Layla removes 3 liters of water from the tank. Then removes 4 more. Layla wants to know how much water is left in the tank. طيب دلوقتي احنا عندنا tank. التانك ده فيه 11 liters of water. فجت ليلى عملت removing ال 3 liters. شالت ايه؟ 3 liters. يبقى دلوقتي فاضل كده معانا كام liters؟ very good. عملنا 11 minus ال 9 minus 3 يبقى فاضل هنا 9. بعد كده عملت then removes 4 more. يبقى شالت كمان 4 تاني. يبقى 9 minus ال 4 هتبقى equal ال 5. فهنا بتقول لي ايه؟ بتقول لي بقى choose the best answer to explain in one way that Layla can determine the amount of water left in a tank. هنا subtract 3 from 11. احنا عملنا subtract 3 from 11 then subtract 4. ايوه احنا عملنا 11 minus 3. ايوه المفروض تبقى 8. معلش سوري انا اسف 8. ومفروض ال 8 minus ال 4 هتبقى 4. فهنا عملنا ال 11 subtract 3 from ال 11 وبعدين عملنا then كمان minus ال 4. فهي نمبر A. انما ما ينفعش اعمل add 3 ولا ينفع اعمل subtract 3 وبعد كده اعمل adding ولا هينفع اعمل adding. بس انا بعمل هنا subtract و subtract لان هو عمل remove و remove. اوكي طيب number 51. A wall is 16 meters long. It's split equally into 8 sections. How many centimeter long is each section? طيب نتفق مع بعض يا شباب على حاجة، ان احنا دلوقتي في الستوري بروبلم عندنا في شوية كي ووردز. ايه الكي ووردز بتاعتي؟ احنا اتفقنا في السبتراكشن هلاقي left، هلاقي rest، هلاقي remainder،
هلاقي difference. هما دول الكيوردز بتاعت ايه السبتراكشن. اما في الديفيجن هلاقي divided into، هلاقي distributed، هلاقي في equally into. فهنا بيقول لي ان الوول دي عندها 16 meters long. it's split. يعني ايه split؟ اتقطعت، فصصناها ل equally into 8 section. عملناها 8 section. يبقى انا هعمل 16 divided ال 8، يبقى 16 divided 8 تبقى equal 2. بس 2 ايه يا مستر؟ 2 متر. تعالى بقى نشوف الكوريكت انسر هنا. ايه ده؟ ده مفيش 2 متر، ده في 2 سنتيمتر. خلاص نختار ال 2 سنتيمتر. طبعا رونج. لا، هنا عندك متر بس التشويسز فيها سنتيمتر، يبقى نعمل كونفرت للمتر تبقى 200 سنتيمتر. تبقى 200 ايه يا شباب؟ سنتيمتر. اوكي تمام. نكمل كده مع بعض. There are 4 bicycles on a road and 14 times as many cars as bicycles. How many cars are on the road؟ يعني احنا عندنا 4 bicycles في الرود بتاعنا، وعندنا 14 times as many cars as bicycle. يعني ال 14 like bicycle. يبقى انا كل اللي هعمله هعمل 14 times ال 4 بس. هو بيقول لي 14 times، يبقى 4 times ال 4 تبقى 16. 6 and remaining 1. 4 times ال 1 4 plus 1 يبقى هنا 5، يبقى 56. اوكي تمام. مش عارف اذا كنتوا متابعين الفيديو ولا لا لغايه دلوقتي، وهل الفيديو واصل ليكوا ولا لا. اتمنى ان هو يكون واصل وتكونوا شايفينه. احنا لسه مع بعض مكملين الريفيجن. طيب هناخد البيج اللي بعد كده. ادي هنا really which competition is correct. ان 8 is 4 times greater than 27. لا دي ما خدناهاش لسه تقريبا. احنا ما جيناش للبوينت دي لسه. نرجع تاني. هنا بيقول لي تمام. تعالى نرجع لها تاني اهوت. which comparison is correct. 9 is 4 times greater than 27 ولا 72 is 8 times less than 9 ولا 18 is 2 times greater than 9 ولا 45 is 4 times greater than 10. طب تعالى كده نمشي واحدة واحدة مع بعض. ال 9 دي بيقول لي is، يعني ال 9 equal 4 times greater than 27. يعني ال 4 times اللي greater than ال 27. يا ترى هنا لما اعمل 4 times ال 9، ال 4 times ال 9 هيبقى greater than ال 27؟ لا. يبقى هنا يبقى دي هي دي correct. يبقى ال 4 times ال 9 هي greater than ال 27. طيب لما اقول 72 هي 8 times less than ال 9، يعني لما اعمل 8 times less than ال 9 هيديني equal 72؟ لا طبعا. طب لما اقول 18 is 2 times greater than 9، يا ترى لما اقول هنا 2 times greater than ال 9 اللي greater than ال 9 هيبقى equal 18؟ برضو لا. ال 45 is 5 times greater than 10، يعني لما اعمل 5 greater than ال 10 هيبقى اي حاجة اكبر من ال 10 ونعملها times ال 5 هتبقى 45. دي طبعا اوكي تمام.
هنيجي هنا للكومبليت. estimate 476,651 by front end estimation. احنا اتفقنا الفرونت اند استيميشن ان احنا بناخد اللاست بليس فاليو اللي هي ال4 وهنعمل لها استيميت على طول، هتبقى 4 0 0 0 0 0 من غير اي حاجه. انا بعمل ال4 واكنسل كل الديجيتس بتاعتي. طيب هنا 4 minutes and 20 second. المينت equals 60 second، يبقى ال4 minute هعمل 60 times ال4 هتبقى equal 240 plus ال20 يبقى هنا 260 seconds. number 56 the value of 6. احنا هنا عاوزين الفاليو مش البليس فاليو، نخلي بالنا الفاليو. يبقى هنعمل دروب لل6 وكل الديجيتس اللي بيفور 6 هتبقى 0. يبقى ال1 0 ال2 0 3 0 ال0 0 ال4 0 7 0 ال8 0. طيب نمبر 57 هنا بنعمل ماينس. تعالى كده نعمل ماينس مع بعض فيرتيكال هنا. ادي اهو بيقول لي 284,615 ماينس ال 106 392. نبدأ نعمل الماينس مع بعض. 5 minus 2 تبقى هنا 3. 1 minus 9 can't be، هعمل borrow يبقى دي 5. هنا 11. 11 minus 9 هتبقى هنا 2. 5 minus 3 2. 4 minus 6 can't be، هعمل borrow يبقى هنا 7. 14. 14 minus 6 هتبقى هنا 8. 7 minus 0 7. 2 minus 1 تبقى 1. طيب number 58 بيقول لي the standard form of numeral 3,214,936 is what. هنا عاوزين نعملها بالديجيتس يعني، يبقى الستاندرد فورم يعني بالديجيتس. ليه الوورد فورم دي؟ يبقى انا هعمل 2 كوما عشان دي مليون، ادي 3 مليون 214,000 بعد كده 936. بعتذر 35 كيلوغرام and 86 جرام. الكيلوغرام هو equal 1000 جرام، هو equal 1000 جرام. فأنا هنا عندي 35 كيلوغرام هنعملها 35,000 جرام، وعندنا 86 يبقى هتبقى 35,086. اوكي طيب نمبر 60 بيقول لي اعمل بلس ل 91,024 بلس 32,549. ادي 91 24 بلس 32,549. 4 minus 5 4 minus plus 9 تبقى equal 13. 3 and remaining 1. 1 plus 2 3. 3 plus 4 7. 0 plus 4 هتبقى 5. الكوما 1 plus 2 تبقى هنا 3. 9 plus 3 تبقى هنا 12. اوكي طيب number 61 the parameter of a square is 36 then its side length equal space. طيب احنا اتفقنا ان البارامتر بتاعت السكوير هي side times ال4. طب لو هو بقى مديني يا مستر البارامتر وعاوز السايد، يبقى السايد قال لي نعمل البارامتر divided ال4، يبقى البارامتر divided ال4، يبقى انا هعمل ال 36 divided ال4 تبقى equal 9 سنتيمتر. اوكي تمام. The number is space is 10 times greater than the number of 100,000. يعني أنا عاوز النمبر ال greater than ال 100,000 ب 10 times. نعمل إيه؟ قال لي نعمل هنا add 0 لل 100,000. طب وال 100,000 أهو ده ال 100,000. لما أعمل له add 0 ده كده المليون. يبقى المليون is 10 times greater than the number 100,000. يبقى المليون هو greater than ب 10 times مين؟ من ال 100,000. طيب بيقول لي in the opposite bar model
مديني بار موديل هنا بي، وعاوز اعرف الفاليو بتاعت البي. نقف بقى عند البوينت دي. قال لي نخلي بالنا لو البي هنا في البار موديل في البيس في البليس دي، يعني في المكان ده، يبقى هنا محتاجين نعمل بلس لدول. يبقى 9901 بلس ال 1000 هنعملهم بلس، يبقى 10901. طب لو البي دي يا مستر في بارت من دول، يبقى انا هعمل سبتراكت، هعمل ماينس. اوكي، يبقى بخلي بالي بس هي البي دي في مكانها فين؟ في البار موديل. والله لو هي في التوتال في البار الاولاني اللي فوق ده، يبقى انا هعمل بلس. لو هي تحت هنا في البارتس ديت، يبقى انا هنا هعمل ماينس. طيب a rectangle has 4 cm width and 6 cm length, then its area. احنا هنا عاوزين نعرف الاريا. الاريا نعمل length times الويدث، يعني 4 times 6 هتبقى equal 24. The place value of digit 2 in a numeral 2 ones 5 tenths times 100. الأول 2 ones 5 tenths، يعني مكتوبة كده 52 times مين يا مستر؟ times 100. يبقى times 100 تبقى 5 2 0 0. يبقى ال 2 هنا البليس فاليو بتاعتها ايوه 100. تمام، يبقى البليس فاليو بتاعت ال 2 هي ايه؟ 100. طيب 500 تنس، هنعمل ال 500 والتنس هنعملها add 0. اوكي. طيب the greatest number formed from the digit 2053. هنا عاوزين ال greatest number، يبقى انا هعمل ال 5 بعدين ال 3 بعدين ال 2 بعدين ال 0. افرض قال لي smallest number، يبقى ال smallest هعمل ال 2 الاول بعدين ال 0 بعدين ال 3 بعدين ال 5. ما ينفعش ابدا بالزيرو، يبقى دايما في السمولست لو انا لقيت الزيرو هو الستارتنج بتاعتي، لا بعمل ريبليس مع السكند نمبر. اوكي. طيب تعال نشوف حاجه كمان، البيج التانية. اللي بعتذر. بيقول لي the decompose form of the numeral 601207. احنا عاوزين نعمل decompose، فال 6 هنا ده في ال 100,000، يبقى 6 times ال 100,000 بلس الزيرو مش هنعمل فيه اي حاجه، ال 1 times ده في ال 1000 يبقى هعمل times 1000 بلس ال 2 ده في ال 100 يبقى هعمل times ال 100 بلس ال 0 مش هعمل فيه اي حاجه times ال 7 بلس ال 7 times ال 1. عاوز تعمل 7 بس مفيش مشكله، times 1 مفيش مشاكل. اوكي. in the corresponding bar model the value of unknown c. بص كده واخد بالك السي فين؟ ايوه في البارت. يبقى احنا كده هنعمل ايه؟ هنعمل subtract. ايوه تمام. يبقى 76,000 يبقى 7620 minus ال 4310. انا اسف على الكحة بس غصب عني. يبقى 0 minus ال 0 0 2 minus ال 1 1 هنا ال 6 minus ال 3 3 ال 7 minus ال 4 3. اوكي. طيب number 70. if 853 minus a equals 751. احنا عاوزين الفاليو بتاعت الاي. هو بيقول لي دي كانها بار موديل، تعالى كده نعملها في شكل بار موديل هتبقى اسهل لك اكتر وهتعرف هتعمل ايه. دلوقتي انا عندي البار موديل اهوت، انت بتقول لي ده ماينس الاي، يبقى طالما انت عملت ماينس يبقى الفيرست نمبر ده هو التوتال، يبقى هو مين؟ التوتال. طب الايه حطها بقى في اي بليس زي ما انت عاوز، يبقى البليس ده يبقى ايكوال 751 هنا. طب يبقى احنا عاوزين الايه الفاليو بتاعتها، يبقى هنعمل مين؟ ال 853 ماينس ال 751. تمام. يبقى 3 ماينس ال 1 هتبقى 2
و5 minus ال 5 0 و8 minus 7 تبقى 1. أنا آسف بعتذر. In the equation 125 plus a equals 300. تعالى نعملها في نفس الكلام بنفس اللي احنا قلناه في البار موديل. هنعمل ايه؟ هنا بلس بقى المرة دي. طالما بلس يبقى دول كده من المستر فين؟ اللي في البارتس تحت. تمام. وال 300 دي هي اللي في التوتال بتاعتي. يبقى انا عاوز الفاليو بتاعت الايه؟ هنعمل ال 300 ماينس ال 125. يبقى الفكرة كلها بتاعت الايكويشن ديت انت حولها بس البار موديل. لو هي بلس هتعملها البلس ديت فين؟ في البارتس. هي ماينس يبقى الماينس الفيرست نمبر ده على طول هيكون فين؟ في التوتال. طيب تعال نشوف كده نمبر 75 دي عشان دي مختلفة شوية. ادي بيقول لي C minus 2348 equal 5053. انا هعمل بار موديل زي ما اتفقنا. البار موديل بتاعي ده هو بيقول لي ماينس. ماينس يبقى احنا اتفقنا ان في حاجة في التوتال فوق هتتكتب. مين اللي في التوتال؟ السي. يبقى السي عشان هي الفيرست هي اللي هتتكتب. يبقى انا مش بدور على النمبر. اوكي. يبقى ال 2348 هنا وال 5553 هنا. اوكي. طب احنا بقى كده عاوزين نعمل فايند الفاليو بتاعت السي. نعمل ايه كده؟ هنعمل بلس. يبقى ايه الفرق بين 70 و 71 و 75؟ في 70 انا هنا بس اريز عشان تبقوا شايفينها كويس. في 70 كان هنا ماينس.